السفر الثاني ان شاء الله ديالي للامارات غادي يكون الا كتب يا ربي غيكون من بعد رمضان ان شاء الله، انا وراجلي. هاد المرة غادي نرجعوا باش غادي نصاوبوا الوريقات ديالنا ديال الاقامه، باش نصاوبوا وريقاتنا، باش علاش ماشي باش نستقروا يعني في مره، mais غنبقاو نمشيو تما بزاف. علاش؟ حيت جاونا عروض بالنسبة للخدمة ديالنا، راكم كتعرفوا la publicité وداكشي، جاونا عروض مع شركات كبار اللي كاينين في دبي، وان شاء الله باذن الله غادي نتوكلوا على الله. كما كتعرفوا على اسماء واحمد، دائما اي طريق كيبان لهم انها زوينه، فيها طرفه الخبز، فيها المصلحه، فيها غادي نزيدو درجات للقدام، فدائما ما كنترددوش. واخا في هذه القضية ترددنا بزاف، خصوصا انا فكرنا بزاف.